ساعة مبروكة هي البداية، وبركة ومبروكة في كل حكاية. كل نهار فكرة جديدة وصداع بلا نهاية. مرة كيبيعوا ومرة كيبيعوا، ومسكين عزيز الله يكون في عونه. والضحك حاضر والمواقف زوينة، النية طيبة ولكن العقول ساهية. في كل باب قصة، في كل زنقة رواية، ويوميات مباركة ومبروكة. الضحك في كل دقيقة. صباح الخير البنات. شوفوا، اليوم ما بغيتش نشوفكم حتى ترجعوا ليا بالفلوس، صافي؟ حيت غادي تمشيو عند السيدة اللي كتناقش بزاف. علاه شكون تكون هي بالسلامة حتى كتناقش بزاف؟ مالها مديره فنية ولا لا؟ هي سميتها لاله صفاء. هي كتناقش على كل شيء، على الجودة، على الريحه، على الثمن، على تاريخ صنع المنتوج. الهدف الوحيد ديالها هو تخليكم تبيعوا لها بارخص ثمن. ايوا ما تغلبكمش وخليكم حادقات وواثقات من راسكم وما تخليهاش تفشلكم. ايوا صافي كملات. ايوا على هذا الحساب رحنا خصنا نخدموا محاميات ماشي بائعات، حيت خصنا نكونوا عارفين كل معلومة على المنتوج ديالنا. حتى الا كنتوا عارفين كل شيء غادي تناقش معاكم، غيكونوا هانيين. يلا دابا بغيت نشوف واش قوة النقاش ديالها غادي تغلب الدراما ديال مبروكه والجديه ديال مباركة. السلام عليكم لاله، جينا من شركة ساعة مبروكه ديال المنتجات. جينا عند واحد السيدة سميتها لاله صفاء، واش هي نتيا؟ واه اختي، انا يا هي صفاء. سمعت باللي المنتجات ديالكم زوينة بزاف وبغيتكم تقنعوني بهذا الشيء. لاله صفاء، حنايا فرحانين بزاف بالزيارة ديالك وهذا الكريم هذا اللي بلاتي. علاش هذا الكريم ديالكم مكتوب عليه صنع في اوروبا بينما انتم شركة مغربية؟ واش كتستوردوه؟ والا كنتو كتستوردوه علاش الثمن ديالو غالي بزاف بينما راه كاين ما احسن منه في الاسواق المغربية؟ عندك الحق لاله صفاء، حنايا كنستوردو المكونات الاساسية، ولكن رحنا كنديروا له التغليف والتصنيع النهائي هنايا في المغرب. هادشي هو اللي كيضمن له الجودة. واه مزيان. ايوا بشحال الثمن ديال هذا؟ الثمن هو 200 درهم لاله صفاء، الثمن مناسب للجودة. 200 درهم ما يمكنش، حيت راه الثمن اللي كتقولي لي عليه راه ممكن نشري به 4 ديال القنينات من شركات اخرى. اجي واش عندكم بعدا شي تخفيضات على المنتوجات ديالكم ولا والو؟ لاله صفاء، راه حنا يلاه نجحنا في الكونطرا ديال اعازيز، وهذا المنتوج هذا هو اللي غادي يخليه يزيد لينا في الاجر. واش نتيا بغيتي تخسري لينا رزقنا ولا؟ شوفي يا اختي، هذا مشكل ديالكم نتوما مع عزيز، ماشي مشكل ديالي انايا. انايا غير زبونه وكنبغي الجودة والثمن المناسب. غادي نعطيكم عليه 100 درهم فقط، ما نزيدكم عليه حتى درهم. 100 درهم؟ الله يهديك لاله صفاء، راه ما كافياش حتى باش نشريو الغطا ديال هاد الكريم هذا. ايوا صافي على خاطركم، الا ما عجبكمش هاد الثمن هذا تقدروا تفضلوا، حيت انا ما عنديش الوقت اللي نضيعو معاكم، راني مشغولة بزاف. بلاتي لاله صفاء بلاتي، واش نتيا بصح باغية تشري؟ واه باغية نشري، بغيت نشري 3 ديال القنينات ولكن ب 120 درهم ليهم ب3، هذا هو اخر ثمن عندي. مبروكه، واش من نيتك؟ راه حنا خاسرين بزاف هاد الكريم هذا. واش من نيتك من 200 درهم هبطات عندنا ل 120 درهم؟ او صافي ماشي مشكل، واخا نخسروا الفلوس، المهم هو نربحوا هاد الصفقة هذه ونكملوا الكونطرا. صافي واخا لاله صفاء، حنا يوم موافقين على الثمن ولكن بشرط واحد. اها، وشنو هو هاد الشرط؟ اخر مرة تبقاي تناقشي معنا في شي حاجة، راكي دوختينا. صافي واخا. ناري هذه ماشي زبونه، وناري هذه بحال تقول لي شي محقق فضائي، دوخاتني بالاسئلة. راه خلاصه القول هي النقاش كيضيع الجهد ولكن كيجيب الفلوس. على اش من فلوس كتهضري؟ راه حنا خسرنا بزاف ديال الفلوس في هاد الصفقة هذه. اودي الله يهديك، ماشي مشكل، المهم هو اننا بعنا. دابا يلا خلينا نمشيو عند عزيز ونقولوا ليه شوف عزيز، راه حنايا بعنا باقل ثمن، ولكن راه حنا ربحنا. اش من ربحنا؟ راه حنا خسرنا في تجربه الاقناع. كيفاش هاد الشيء؟ يبان لي الثمن قليل، ماشي هذا هو الثمن ديال الكريم. اشنو هاد الشيء؟ واش خسرتو في هاد وعدي انايا خسرتو في هاد الكريم هذا. الله يهديك المعلم عزيز، راه انت اللي قلتي لينا ما ترجعوش الا ما جبتوش معكم الفلوس. ايوا ها حنايا بعنا وجبنا لك الفلوس. واه المعلم عزيز، راه حنا بعنا لواحد الانسانة اللي كتعرف تناقش مزيان، وهذا بحد ذاته نجاح كبير. صافي بارك عليا من الهضرة، عندكم التبرير لاي حاجة، الله يستر. اوف صافي ماشي مشكل، واخا خسرتوا الفلوس المهم هو انكم ربحتوا البيع. ودابا غادي نعطيكم تحدي جديد، غدا غادي تمشيو ديروا برومو كبير على الخصومات ديال المنتوجات الجديدة. خصومات جديدة؟ ناري هادشي هو اللي كنت كنحلم به. صافي انا غادي نبقى نعطي المنتجات cadeau للناس. مباركة، اش من cadeau؟ الله يهديك، راه غادي ديروا غير الخصومات، ما غاديش تبقاو تفرقوا المنتجات فابور على عباد الله. يلا دابا سيروا وغدا نتلاقاو ان شاء الله. ساعة مبروكة هي البداية، مباركة ومبروكة في كل حكاية، كل نهار فكرة جديدة وصداع بلا نهاية. مرة كيبيعوا ومرة كيضيعوا، ومسكين عزيز الله يكون في عونه. الضحك الحاضر والمواقف زوينة، النية طيبة ولكن العقول ساهية. في كل باب قصة، في كل زنقة رواية، ويوميات مباركة ومبروكة. ساعة مبروكة تضحك وتفوج، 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 ساعة مبروكة تضحك وتفوج.